L'autre fois كنت كنهضر مع واحد الولد وبدا تيقول لي راه واحد النهار لقيت واحد الراجل تيسلخ في واحد المرا و دخل مشى زعما باش يفرقهم، وبغى يتضارب مع هذاك الراجل، زعما علاش كتحقر على المراه؟ وهي تقول ليه، المراه ناضت وهي تقول ليه خليه خليه راه راجلي خليه زعما. وانا هو يقول زعما، وتا انا وبديت كنقول في راسي زعما كاينين شي عيالات، نتوما شي عيالات like خاصكم بصح العصا، parce que vous normalisez العصا وكترجموه بالحب، كترجموا la jalousie وداك المرض وداك le contrôle بالحب، كتنورماليزيو انك ميت بالخدمة ولا خدام شي خدمة ما عجبكش، باش كترجمها بانك راه عادي، c'est normal، راه الخدمة راه خاصك دير داكشي اللي عليك ولا هادشي اللي عطا الله ديال الحياه، ما عندنا ما نديرو. Non.